تعالوا نشوف السؤال ده، سؤال مهم جدا. 65-year-old man is dyspneic 24 hours after a general abdominal surgery. جاله ديستيا بعد في خلال اول 24 ساعه او بعد 24 ساعه، ودي تفرق جدا التايمينج على فكره. Per examination reveals that his heart rate كان شويه تاكيكارديا 100، temperature عاليه، وريسبيراتوري ريت ايه عالي ايه شويه، يعني 38.5 طبعا عاليه، ريسبيراتوري ريت عالي برضو شويه، with decreased breath sounds. ركزوا معايا هنا in the left lower lobe. طبعا ظاهريا ممكن الواحد يقول ان التمبريتشر دي سبب علوها ان في لانج انفكشن، ده اول حاجه تيجي في بالنا، يعني ايه اللي يعلي فيفر وكده. لكن لو في لانج انفكشن كنا سمعنا كراكلز، فهو هنا لما ما قالش فيه كراكلز عاوز يقول لك دي مش لانج انفكشن، دي بدايه الايه الاناليسيس هنا، ده diminished breath sounds في الليفت لور لوب. فدي حاجه مقلله ايه الاريشن بتاع ايه اللور لوب، وده كومون في السيرجري بعد السيرجيكال اوبريشنز الكبيره دي. السرفاكتنت بيبقى متاثر بتاع اللنج، وبيحصل areas of lung collapse مشهوره، بوست اوبراتيف lung collapse مشهور قوي. فهنا ده اللي يفسر ايه ان هو في diminished breath sounds. ولكن هنا حته قالها مهمه قوي في السؤال، بيقول في mild tenderness mild redness وتندرنس around the surgical cut. ده ممكن يفسر لي ان في انفكشن في الوند، وده اللي عامل لي الفيفر معاه، وبالتالي الهارت ريت بيعلى، والوايت بي سيز هنا 16000 يعني عاليه، دي تمشي بقى مع السيرجيكال وند في انفكشن فيها، مش من اللانج ايشو. لو اللانج انفكشن هو اللي عامل الفيفر والليوكوسايتوزس كنا سمعنا كراكلز غالبا فيها. فهو هنا دي حاله في الاغلب اتجاهه ان هو دي بوست اوبراتيف لانج كولابس ومعاها انفكشن في سيرجيكال ووند، الاثنين حاصلين، ده فيري كومن. اللانج كولابس بيبقى قلنا بسبب ديستربنس في السرفاكتنت، وبيحصل وبيبقى اهم حاجه هو بيقول لك وات از ذا موست ابروبريت نيكست ستيب، ايه يعني في بدايه اللانج كولابس دي نعمل له ايه، دي عشان ما تقلبش بانفكشن او كذا. لازم نلحقه بان احنا هيلب البيشنت انكريز اكتيفيتي ليفل والكافينج، عشان ايه يقدر الكولابس ده ما يقلبش بانفكشن، ستاجنيشن اوف سكريشنز ما تفضلش ويحصل ستاجنيشن وانفكشن فيها. نضمن ان العيان ده يبدا يزود الاكتيفيتي بتاعته، شويه مشي لو نقدر بقدر الامكان، وان نساعده على ان هيلب هيم لايه انه يكح السكريشنز اللي ممكن تكون عامله some form of lung collapse. فهنا حاله جميله جدا، لان ظاهريا ممكن الواحد يفتكر ان في لانج انفكشن ويجري على انتيبيوتكس على طول. لا، هنا غالبا الانفكشن جاي بالسيرجيكال ووند، والا كنا سمعنا ايه شويه كراكلز على اللانج. فهنا دي صوره لطيفه جدا هنا اهوت، ادي ده النورمال لانج هنا اهوت، ودي شايفين دي كانت حاله بوست اوبراتيف لانج ايه كولابس هنا اهوت. ولو دي كانت نيمونيا كنا سمعنا ايه كراكل زي ما اتفقنا. فهنا بنلخص الموضوع، this is likely a case of post-surgical or post-surgery atelectasis lung collapse that initially needs just help العيان to increase activity level والcoughing، عشان لو في شوية إفرازات أو كده يقدر إيه يكحها، وتبدأ الإريشن يرجع نورمال ونسمع ساعتها نورمال هارت ساوندز. لو حصل ان الفيفر والليوكوسايتوزس continues more than 3 days كقاعده، ساعتها احنا بنتكلم على احتمالات جاده للانفكشن عامه، and you should suspect infection، وممكن تبدا انتيبيوتيك او على حسب ايه culture sensitive تبدا تتحرك اكتفلي لاحتمالات انفكشن. لكن في اول 24 ساعه غالبا هذه الصوره تمشي مع بوست اوبراتيف لانج كولابس، شويه سكريشنز، مفيش لسه ايه مرحله الانفكشن ايه القويه. لكن لو استمر الموضوع 3 ايام هتقلب ايه بانفكشن جد، وتبص تلاقي ايه الامور بقت ديتيريوريتنج. لكن في اول 24 ساعه الاريشن الضعيف في منطقه من اللنج زي ما شفنا كده decrease breath sounds في الليفت لور لوب، وده كومن في موضوع الاتيلكتاسيس بوست سيرجيكال. اهم حاجه نساعد العيان يزود الاكتيفيتي ايه، وانه يكح ايه السكريشنز عشان نمنع further complications لللنج كولابس.